حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد على قناتي وقناتكم بشرى بلا فيتا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم البنات، انا دابا خارجين غادي نضربوا دويره ونتغداو على برا. المهم راكم عارفين، الواحد ملي كيخرج راه خصو ضروري يخلينا، حيت اصلا دابا ولاو كيسدوا بكري مع 9. اللهم الواحد هكا يستغل الوقت يخرج في الصباح. المهم اللي درناه غنشاركو معكم، ونيت كاينه نيت معايا اختي، ما غتبانش ولكن غتقول لكم السلام. معايا نزه اختي، هي اللي جالسة حدايا، هي اللي صايغة وما بغاتش تبان، ولكن نزه مرات خويا ها هي الحمقى المسطيه، ها هي مدرقه. انا اليوم انا روح. ما بايناش معايا، مدرقه. شتك حشمانه نزه، مش حشمانه؟ لا، انا repos اليوم. اه، اليوم ما غادي انا بالشيفور ديالي. والشيف week-end انا اليوم. والشيفور هي نزه اختي. كنرتاح انا شويه. المهم نقدم لكم نزه اختي، حيت كاينين جوج نزاوات، كاينه نزه مرات خويا ونزه اختي. هادو ضروري دابا خصنا نقولوا نزه اختي ونزه مرات خويا باش كان كيتعرفوا هكا في العائله. المهم نزه هي تقول لكم السلام. نزه، سلمي لي على المتتبعين ديالي. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ دايرين بخير؟ باقا ما متعوضاش على الكاميرا، كتجيها شوية ثقيلة وصافي. المهم غنمشيو ندورو هكايا، المهم داكشي اللي درناه انا غنوريها. الصراحة المنظر زوين. المهم غادي دابا، هي الطريق ديال اكدال هادي، ياك؟ احنا غادي لحي الرياض. لا، طريق اكدال ولا حي الرياض هادي؟ هنا لحي الرياض. الطريق ديال حي الرياض هادي. المهم بنات، الطريق ديال حي الرياض غنمشيو لواحد المهم دابا غادي نتغداو نيشان ونشارك معكم نيت القهوة اللي غنمشيو ليها. بالنسبة للقهوة اللي سولتوني عليها ديال الفطور، انا اللي مشينا ليها في تماره في الوفاق، ولكن السمية ديالها ما عرفتهاش، خصني أبو الفلاح. ابو الفلاح. القهوة سميتها ابو الفلاح اللي في الوفاق. البنات صراحة زوينة زوينة بزاف، والثمن مناسب، ماشي زعما غالية ولا شي حاجه. صراحة الثمن ديالها مناسب. امينه. البنات حنا دابا وصلنا، غنوريكم ال restaurant اللي غنتغداو فيها. تركيه هذه؟ لا، لبنانيه. لبنانيه. المهم هذه انا عا كيجيبوني انايا، عا كنقول لكم داكشي اللي كيقولوا لي كنشاركوا معاكم. يلا غادي تشوفوا كلشي معنا. خليكم معنا، ديروا like وتابوناو. انا كنوريكم حدا بول ديال حي الرياض. انا غنوريكم، هانتوما غتشوفوا هنايا. وهذا شفتوا جات حدا اتصالات هنايا. عندهم غير les grillades فيها عندهم les croquettes là-bas. هذا الكركدي تشرب مالو. كتخوي على راسك، كيبرد كيبرد. هذا الشربات. هذا هو الكركدي، hibiscus. المهم هذا شربات. شربات. شربات الكركاد. شربات الكركدي. البنات هذا سميتو شربات الكركاد ديال لبنان، ديال لبنان. هذا صراحة بنشرب الشربات. انا زا قالت لكم احنا المهم البنات، بالنسبة لهاد الشربات اللي كيقول اللي قال لنا كركات، شربات فيه المذاق ديال المزهر صراحة زويون، والله الا بنين. زويون منسمينو بالمزهر زويون. انا اول مرة غنجربو. المهم انا كنشارك معكم التجربات ديالي اللي كنجرب. المهم البنات، هذا ال plat فيه اللحم والدجاج، بطاطا. المهم هذا الشاورما ب mix، ياك غزة؟ كاينه معنا حتى غزلان حقات علينا. المهم البنات، من بعد ما خرجنا وسالينا تغدينا، مشينا لميغا مول، دينا البنات هكا يلعبوا في البولينغ، ولكن كانت الدنيا عامرة عامره، حنا خليناهم لداخل وخرجنا حنايا ضربنا دويره تمايا، كاينين les magasins وداك الشيء وصافي. من بعد ما سالينا وكان الصهد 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 بزاف، صافي عيينا وجينا للدار، ضربنا بواحد التدويشه وارتاحينا واحد شويه. دابا خارجين قدام الدار جالسين، خدينا la glace هكايا باش نتبردوا وانتم معنا. المهم حنايا جالسين كنتبردوا، وبغيت نقول لكم واحد الحاجة بالنسبة للبنات اللي سولوني على ولادي. انا يا ولادي بقاو في الدار مع باباهم، ما جاوش معايا. بالنسبة لصوفيا كانت غتجي معايا، ولكن منين سمعات ستان وخافت قالت لي لا ماما سيري، انا ما نمشيش، ما نجلسش شهر، نصدق تبدا المدرسة وداكشي. المهم ما بغاتش تجي معايا، هادشي علاش ما جاتش معايا. ما كانت بغات تجي معايا الصراحة وكانت فرحانة تجي معايا، ولكن صافي ما بقاتش جات. صافي وانا جيت بوحدي، هادشي اللي كاين. واخا بقات فيا بنتي، اول مرة غنخليها مع زعما ما تجيش معايا، اول مرة غنخليها، ولكن بقات مع بابا وخوها، ماشي مشكل. هادشي اللي كاين اللي بالنسبة للبنات اللي سولتوني وصافي. المهم انايا غنشارك معكم كاع داكشي اللي كيكون هكايا بالنسبة للفيديوهات. باقا ما خرجت بزاف د الحوايج باغا نديرهم، غا مع كيكون الصهد وهذيك كنعكز، نتوما عارفيني مع الصهد. وان شاء الله غنخرج غنشارك معكم كاع الحويجات اللي معكم، كاع داكشي اللي كنديرو. المهم انايا الخريجات اللي كنخرج راني كنشارك معكم. بالنسبة للبنات قالوا لي بشرى اي حاجة درتيها شاركيها معنا. المهم اليوم الوالدة غدير ليا هكايا، غتشوي ليا، حيت خلات لي حقي ديال العيد الكبير وقالت لي غندير لك هكايا شو. المهم غنشارك معكم هكايا الاجواء ديال الدار وصافي. ومهم الفيديو غيكون هكا متنوع كما العاده. المهم كما درت لكم فيديو الاخر هكايا كندير لكم هكا فيديوهات فين ما كنخرج هكايا كنشارك معكم. المهم غنطلعكم فوق نشوفوا الوالدة شنو كدير، باديه كتشوي، الريحة عاطيه. المهم غنطلعكم هكايا الفوق معايا وتشوفوا، غندور. المهم البنات، هانتوما راه دايرة ليا حتى الكفتة، شوفوا شوفوا على كفته ديال المغرب كي دايرة، شفتوا تبارك الله. والقطبان هانتوما. وعاد الكبده هانتوما كما كتشوفوا دايرة هكايا في سميتو. بالنسبة للكفته الوالدة ديالي كدير لها بحال هكايا كما كتشوفوا، ماشي تتبقاش تكورها، كدير لها بحال هكايا، كتجي واعرة بحال شويها في سميتو في الزنقة، كدير هي واعرة والوالدة ديالي في الشويه ياك امي؟ ايه انا ما كتعجبنيش مكوره. كدير لها بحال هكايا هانتوما شفتوا، كتديرها كتجي زوينة بنينه. بشهيتكم وسمحوا لينا. نتوما القطبان، الجو ديال العيد، امي درتي لي الجو ديال العيد. لك حقك في العيد ما حضرتيش، شويت لك باش تشمي تتي ريحه الشوا ديال البلاد. الجو ديال العيد. ديال العيد. وانتم الكفتة تبارك الله، شوفوا. والقطبان. كبده. الكبده ديال الكبده ها هي مخليه ليا كلشي من حقي، شتي واخا ما حضرناش حنا كناكلو في حقنا. المهم البنات هنايا الزعلوك، هذا الزعلوك هذا اللي مشوي كيجي واعر، كنحماق عليه. الدجاج والفلفله. وكديري مطيشه كتحكيها والقزبر والثومه، كتخليهم حتى كيتشحروا، عاد كتقطعي الدنجال والفلفله. المهم اللي كتهضر معاكم مرات خويا، غيا نقدم عليكم فاطمه. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ وسمحوا لينا اختي الا كاينه شي وحده كتوحم وكنوريكم هادشي، سمحوا لينا اختي. شفتوا. سلام فاطمه، جيتي، مرحبا بك. انتم فاطمة اختي، لاباس علينا؟ جاية تغداي معانا؟ هي اختي جاية تغدى مع اختي، جات من طاليان. راه جيت دابا جوج سيمانات. هي جات من طاليان بغيت نتغدى مع اختي. دابا جاية. وحشاها. دابا توحشتيني ولا جاية لا. تغداي؟ موحشاك وجاية. والبقوله، انتم شوفوا البقوله كي هذا دايرة. حقك ابوش، البقوله مخليناها. البقولة حقك. هذا راه ماشي وقتها دابا، حنا كنا مخليناها لك. كنتو دايرينها في الفريغو. مخليها في الفريغو. ولكن بلا لا. الاقامه. بلا الاقامه، مفورينها وخليناها عند بلا الاقامه. انتم شوفوا، عرفتي بنينه كتشي. لا، صحاب برا كيبغيو مساكن البقوله، ولا لا خليتها لك. صحاب برا كيبغيو كلشي اختي، صحاب المغرب لا. كيبغيو كلشي. والله الا خليت لك انت حقك، وخليت دار عمتي جاية من فرنسا تما خليت لك حقك. شفتوا خلاو كل كاع اللي ما كناكلوهاش وكتقولوا موحشينا كنخليوها. طيب بالعواج الزنقه. طيب طيبتوه في صيفطوه هذا الفران ديال الزنقه، راه باقي الفران ديال لا. الزنقة باقي. خدامين. كيطيبوا بالعواد. بالعواد. ها نتوما، صراحة شي حاجة le top. من بعد ما سالينا وتغدينا خرجنا، ضربنا دويره هكايا في جهة البحر، دخلنا لواحد القهيوه. كما كتشوفوا كيبان كلشي، المنظر ديالها غزال غزال، كتشوفوا الغروب ديال الشمس. داكشي اللي قلت نشاركوا معاكم حتى هو منظر زويون. وصافي خرجنا هكايا مع خواتاتي ومع خويا وداكشي وصافي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنسونيش ب les likes، التعاليق ديالكم زوينه، بارطاجيو القناة مع الحباب. كنقول لكم بوسه لكم.